والآن أقدم لكم شاعرا من كبار شعراء سوريا، وأفتتح تقديمي له بهذه الأبيات: أجل نفينا وما قلنا لطاغية سمعا وطوعا، ولم نخفض له طرفا. سيصلبون على عيدان سطوتهم ماء النبيين، غيم الله ما جفا. سيقطعون يمينا أقلقت صنما، أقصى استطاعتهم أن يقطعوا كفا. لا يعلمون بأن الأرض مثقلة بالأنبياء، وأن الثأر ما كفا. يقول علامة الشرق محمد إقبال: تمدن عصركم جمع المزايا، وليس بغائب إلا الضمير. كان محمد إقبال رحمه الله كالفكرة المهاجرة ترى كل أرض مدينتها المنورة، كان كالغيث المبارك أينما وقع أشبع. وقد وقع أثره على شاعر سوري كتب له قصيدة سيقرأها علينا اليوم بعنوان أنس نامة، وهي على منوال كتابه جاويد نامة، مع الشاعر السوري الثائر الدكتور أنس الدغيم. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل دكتور، تفضل. وشكر الله لكم على هذه الدعوة الطيبة. سادتي، الآن مسموع صوتي؟ نعم، الصوت مسموع. شكرت الأستاذ الدكتور الطيب والحبيب الذي قدم هذه التقدمة الطيبة، وشكرت العاملين والقائمين على كلية اللغة العربية في الجامعة الإسلامية العالمية. شكرا لكم على هذه الدعوة الطيبة، دعوة في رحاب لغة القرآن. أنا محدثكم أنس الدغيم من سوريا، شاعر سوري. أستفتح برسالتي إلى محمد إقبال رحمه الله. محمد إقبال الذي قال: فوق مسرى النجم للحر هدف، ورده في كل حين لا تخف. محمد إقبال الذي قال: طوفت في أرض الأعاجم ثم في أرض العرب، لم ألق فيها المصطفى ولكم لقيت أبا لهب. محمد إقبال رحمه الله الذي قال: لا تفشل الأنعام أسرار الأسود، ولا حديث الصقر للغربان. من شاب في نسج الحصير فما له يوما إلى نسج الحرير يدان. والذئب يأكل يوسفا خير له من أن يباع لتاجر العبدان. هذه قصيدتي بعنوان أنس نامة، وهي على غرار ديوان محمد إقبال جاويد نامة، وهي رسالته إلى ابنه جاويد. تقيم ضلوعي والفؤاد يسافر، وبينهما ينساب كالفجر شاعر، يطير على وعد من النور والندى، وعندك للنونين حتما مصادر. إليك جناحاه القصيدة والمدى، فقلبي إسماعيل والعين هاجر. فيشرق من قبر هو الشرق كله، وليس له غرب
ونورك حاضر. نفى جام جمشيد الهجوع، ولم أزل على ما اعتراني من لماه أعاقر. وأشرب بسم الله كأسا عتيقة تعلقها طيف من الشرق عاطر. وأفرح بالمعنى إذا ضل دربه إلى غير قلبي أو نفته المعابر. كذلك من يهوى يريد حبيبه له وحده، لا يشرك القلب آخر. أقمنا خيام الشوق فوق جفوننا، فما تغمض الأجفان، والشوق نافر. وليس الذي جفناه ناما وأسلما، كمن أرقت جفنيه منك الخواطر. وليس الذي عيناه وسنا من الكرى، كمن قلبه يا أنت يقظان ساهر. وكم من سيوف فوقت بسواعد نبت، وخدود كالورود بواتر. وأخطأ سهم الخصم قلبي فلم يصب، ولكن أصابت مبتغاها المحاجر. فما لك يا قلبي أسير هواجس، وما أنت موتور ولا هو واتر. فصبرا لعل الله يحكم بيننا، ويرجع من غيب الغيابات حائر. ويفرح يعقوب بعودة يوسف إذا فصلت عير وجاءت بشائر. حملت بحارا في كنانة مهجتي، وجئت وقد أضحى الفؤاد المهاجر. فما مد جبريل إلي جناحه، وها أنا ذا بالقلب والحب طائر. على متن وجد فيك عدل رواته، له سند من حبكم متواتر. وما أنا نار في هواك تضرمت، ولكن فراش فوقها يتقاطر. أذوب فتحيا في الفؤاد قصيدة، تسيل لها فوق الشفاه المشاعر. وكنت كتمت السر عن كل طالب، ولكن هنا يا قوم تبلى السرائر. حبيبي إذا لم يشرح الحال معجم، من اللفظ وفته الدموع البوادر. فأبكي إذا اهتزت غصون وأينعت، وضل عن الروض المبارك طائر. وكان حديدا ناظراي لمن يرى، فجئتك يا إقبال والطرف حاسر. كمئذنة قلبي يؤذن للهوى، فيسجد ما بين الشرايين بابر. فعذرا إذا كل القصائد يتمت، ووجه التي تهوى وتهواك سافر. وسافر عن أحداقها الكحل تاركا طلول عيون، واستبيحت ضفائر. ففي كل ميناء لها صوت غربة، وفي كل يوم عن حماها مسافر. وكنا وصلنا قاب قوسين مرة، فعدنا وقد زاغت لدينا البصائر. ويصنع أهل الصين أثواب حجنا، فنلبس والمسعى لنا والمشاعر. ونحن سقينا الأرض من حر مائنا، فحتى متى نظمى وزمزم ماطر. وكان يؤدي الغيم فيء خراجه إلينا، ويعطي عن يد وهو صاغر. فما بلغ اليوم الفطام صبينا، ولا سجدت للبالغين الجبابر. كأن لم يكن يا دجلة الخير خالد، ولم يقطع الصحراء يا شام عامر. ولم يركب البحر العلاء، كأنما على الماء بحر من هدى الله زاخر. ولم تقرأ الدنيا الكتاب،
فتهتدي إلى الله أرواح به وسرائر. وكنا إذا ما حرة هتفت بواه أجبنا، فحبات الرمال عساكر. ونضرب بسم الله ضربة صادق فتهدم أسوار ويهزم داهر. وهانت نفوس كي تعيش عقيدة، وهانت نفوس كي تعيش عقيدة يطيب بها المحيا وتحيا الضمائر. فكم من جراح أبرمت في سبيلها، وكم في سبيل الله شقت مرائر. وليس كثيرا أن تسيل دماؤنا وتسلم من بعد الدماء الشعائر، وذلك من تقوى الإله. فكم ربت بها نعم فينا وطابت عناصر. إذا كان رأس المال ذلا مقدرا فصاحب رأس المال يا ناس خاسر. إذا كان رأس المال ذلا مقدرا فصاحب رأس المال يا ناس خاسر. ولا ترفع البنيان للفوق ساعد وصاحبها بالمكرمات يتاجر. فوالله لم توهب حياة لطالب إذا الموت لم يطلب وتبقى المآثر. ولن يكتب التاريخ قلب نعامة ويكتبه قلب بتقواه عامر. فتسقط أحلاف كتبنا بنودها ويفلح قلب في دجى الليل ذاكر. فلا خير في الدنيا إذا لم يكن لنا القياد ولم ترجع إلينا المصائر. لئن عدلت عن دربنا العدل أنفس وزاغت عن الهدي القويم البصائر، وردت على أعقابها الخيل والقنا، فوجه أبي بكر إلى الله ناظر. إلى الله حيث الحب والأمن والرضا، وحيث الأماني والعطاء المباشر. هناك وحسبي كل داع له يد، ومن قبل أن ترجى يداه تبادر. لعل شعاعا أن يضيء قلوبنا ويقصدنا من جانب الطور زائر. والسلام عليكم ورحمة الله وشكرا لكم.